حتى في القانون هو هناك حوارات، هناك تبادل آراء، ثم بعد ذلك نرسو على الذي يبلغ. نعم. إذا إخواننا في الداخل يقومون بواجبهم الآن مع المعارضة، يقومون بواجبهم مع عموم الشعب، يقومون المواطنين، وهم مستعدون، ويعلنون أنهم من حركة النهضة، ويعلنون من حركة ماذا، وهم مستعدون. وهذه الرسالة التي أقولها أنا. نحن ما زلنا مستعدين اليوم وغدا وبعد غد للتفاعل مع كل مبادرة أو خطوة إيجابية تأتي من السلطة أو من غير السلطة. هذا إعلان جيد الآن على مباشر على انتظر بل عنا هذا سابقا، لكن هل يكفي هذا فقط؟ لابد أن ننظر كيف تنظر السلطة هناك. يا سيدي هذا لا يكفي، تحدث دائما على جانبك، دع الطرف الآخر يفعل. هل هناك بوادر حسن نية من جانبكم؟ هل هناك مبادرة مكتوبة؟ يعني لا تقول لي عام 2000 عملنا مبادرة. الآن 8 سنوات. ليست هناك مبادرة. أنت تبادر إذا ظهر من الطرف الآخر أي مؤشر أي رسالة، فبالله عليك وبعجل بالله عليك، معناها ما الذي يجعل الصحفي عبد الله الزويري منفي في بلاده؟ لو كانت هناك حسن نية ما ينفي في بلاده. ورغم ذلك هذا الإيجابي الذي أبشر به، أنا أبشر إخواني أن رغم الظروف القاسية فإخوانهم ورموز هذه الحركة والبلاد يقومون بواجبهم. معنى عبد الله الزويري ينشر مقالات صحفية، يتكلم علي العريض كذلك، زياد الدولاتي، كلهم يقومون بهذا ومع المعارضة. ونحن ننتظر فقط أن تبادر السلطة. المبادرة عند السلطة وليس هناك رسالة. ذكرنا فقط بالرسالة المفتوحة لسنة 2006. هذه رسالة من الذي كتبها ومن الذي يقف وراها وهو فحواها بعجالة. هذه رسالة كتبها بعض الإخوة في الداخل وهو رموز كتبوها. ثم بعد ذلك أرسلوها إلى السلطة. مضمونها أنهم مستعدون للتفاعل إيجابيا مع الواقع. السلطة واقع وينظرون إلى المستقبل، ويطلبون أن تكون هذه الرسالة فاتحة لعام جديد لحوار تأسيس. هذه أرسلت 2006 لم يقع عليها الرد لا سلبا ولا إيجابا. يعني رسائل أرسلت إلى المريخ وصلت بعد 10 شهور. الرد يعني من تونس العاصمة إلى خط القرطاج. الرد اتجاه. أنت تقول لماذا لا تعيد وتعيد. لابد الإنسان يكون جدي. نحن معارضة جادة. يا سيدي أقل الحجة من جانبك. أرسل مليون مرة. يعني لم يستجيبوا لك في 2006، أرسل رسالة في 2007. الحجة مقامة. وما أحداث الحوض المنجمي، وما أحداث حاسي الفريد، وما أحداث إلى متى تبقى العلاقة متأزمة والواقع السياسي متأزم في تونس؟ هذا هو السؤال الذي يطرحه المواطن التونسي العادي الآن. لأنه الآن من مصلحة تونس، تحتاج تونس لأي كادر تونسي عايش في المهجر. تحتاج لخدماته حتى يتحسن الوضع الاقتصادي ويستقر الوضع السياسي. إلى متى تبقى الوضع متأزما الآن؟ هذا ليس بيدنا نحن فقط. نحن نعبر عن استعدادنا للتفاعل إيجابيا فقط هكذا. وأنتم واضعون هذيكم مكتوفين الأيدي في أوروبا. ليس مكتوفين. أنا قلت لك إخواننا موجودين، رموزنا موجودين في الداخل، وإذا معناها أرادوا أن يقوموا بمبادرة، وإذا هم رأوا في الواقع مستجدا جديدا، إخواننا يقولون والآن الحقائق. ما هو أنت تنتظر والطرف الآخر ينتظر. هل هناك إمكانية لتوسيط طرف معين؟ دولة عربية لا أدري أنا شخصية محترمة تحظى بقبول على الأقل من طرف السلطة أم ماذا؟ لا، هذه الوساطات تمت في سنوات سابقة ولم تؤتي نتيجتها. تمت ولم تؤتي بالنتيجة. أنا أقول لك حاجة يا أستاذ صالح. احنا نأمل بل أن خاصة في الأحداث الأخيرة مع غلاء الأسعار، مع أيضا المحاصيل متاع السنة من محصول القمح الآن تدنت إلى 47%. معناها الإحصائيات الرسمية متاع مكتب الإحصاء يقول أن التونسي يستهلك في العام 167 كيلو خبز.
الآن ارتفع المحسومين، الآن مهددة البلاد بأن مجاعات، ليس هذا مفروض علينا من الخارج. فالأولى هذا أن نجلس حول طاولة الحوار وطي صفحة الماضي. يعني أنتم الآن مستعدون للجلوس مع السلطة اليوم قبل الغد، هذه بادرة جيدة. ما هي شروطكم؟ ليس لديكم شروط؟ لا انظر أنا من أبسط يعني لا أريد أن أبقى كثيرا في هذه المحاور. يعني هل هناك بوادر حسنية تطالبون أن السلطة أن تقوم بها قبل الغد؟ نعم. لا أعطيني واحد في ثلاثة. أدناها إطلاق سراح المساجين، أدناها إيقاف المحاكمات. يا أخي بقي لكم 25 سجين. ليست مساجين نحن فقط. يا أخي معناها الآن 1000 شاب من شباب الصحوة الذين لم يرفعوا السلاح ولم يكونوا هكا منتمين، الغالب معناها الآن في غياب النهضة وفي غياب أيضا تأطير الجاد من السلطة، البارابول وهذه الفضائيات والكتب ما يشاع الآن في على ما يستهدفوا الإسلام. هذا الشباب الصحوة هذا 1000 سجين ليسوا أبناء تونس. نحن نطالب بإطلاق سراح، لا نطالب فقط بإطلاق سراح مساجين. هذا ناحية ثانية هذه الحوارات معناها الآن الوقت ما يسمحش. أما معناها الآثار الاجتماعية المدمرة لهذه السياسات راهي تتهدد بلادنا، راهي تتهدد بلادنا. لا تعلم أن بلادنا الآن من أعلى النسب شيخوخة في المجتمعات العربية. نعم. لسياسة تعرفها تحديد، السياسة تعرفها، هذه السياسة مسؤول عنها النظام السابق على كل حال. لا نريد فقط نتائجها الآن جت. نحن الآن مجتمع شيخوخة، وهو معدل زواج الفتيات يصل إلى فوق 40. يا سيدي عندما تحكمون تونس افتحوا لنا أبواب الزواج الجماعي في تونس. يعني على كل هذه صورة أخرى من الحوار. يعني أنت تتحدث عن انسداد آفاق الحوار مع النظام. نعم. لماذا لا تفرضون الحوار بعودة جماعية؟ هذا على الأقل كلام يتداوله البعض. نعم. يا سيدي نواز شريف في باكستان نعم. كان مرفوضا من العودة إلى بلده ومهددا حتى بالموت، وعاد أخذ الطائرة وعاد. لماذا لا تأخذون طائرة فيها كل عناصركم وتعودونها؟ وصلنا إلى مطار قرطاج. طيب فتفرضون الحوار على السلطة. اسمع، هو ليس السيناريو فيلم، هذا سيناريو فيلم، ولكن الحياة أحيانا تكون سيناريو فيلم أو أكثر من ذلك. اسمح. نحن لو أنه نعود لنملأ السجون، فالسجون ملئت وخذينا حظ. لو نعود أيضا لنعزز رصيد المسرحين الممنوعين، هذا شيء آخر. أو إذا نعود لماذا العودة؟ العودة للتعاطي مع الواقع يا سيدي. نعم. اسمحني. العدد الأكبر الآن الحركة، وهذا قال أبشر به، العدد الأكبر في الداخل، العدد الأكبر في الداخل، العدد الموجود في الخارج شكل واقعا جديدا. أبناء الحركة في الخارج شكلوا واقعا جديدا، انبثوا في الجمعيات في الهيئات، وهم الآن يقومون بدور رصيد صح لتونس ورصيد حتى الحركة، ولكن قاموا دورهم الآن. الذي سيحرك أو سيساهم هو الداخل، والذي يتطور، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يكون في القريب العاجل. لو توفرت الظروف، الموقع الأصلي يعني لا تعودون لأنكم تخافون من السجن؟ لأن بوادر المصالحة غير متوفرة. لماذا يعني؟ شوف لا نخاف من السجن. تعرف السجن، أنا محكوم مدى الحياة، ورموزنا السجن عديناه محن وما زال الآن عدنا اللي عدى 18 سنة في الحبس وما زال، ولذلك السجن ليس هذا الموضوع. لا يمكنك أن تغير واقع تونس من بريطانيا أو من فرنسا أو من بلجيكا. تغير واقع تونس من تونس يا سيدي، هذا كلام يفهمه الجميع، حتى رجل الشارع العادي الأمي. ولذلك إخواننا القائمون هناك الآن يبحثون عن دور كيف يساهم في تغيير هذا الواقع. عودوا لتدعموهم بشكل جيد وسلمي. لا، لأن نحن نعرف أيضا أنت تعطي نواز شريف اللي قاعد بقى محجوز 6 أشهر في 6 ساعات في المطار، ثم أرجع، ثم بعد ذلك تدخلت